منو المتسابق اللي بعده؟ تفضل. شنو ماكو سلام؟ ضايج، روحه طالعه. ضايج؟ يعني متكئب. شنو ضايج؟ اسمك ضايج؟ لا، انا ضايج، روحه طالعه. بعدك شاب، ليش ضايج؟ والله قديمة هاي مال بعدك شاب، واحنا شفنا شو كله جبناها مشاكل بمشاكل. تفرج تفرج. ايش تفرج؟ هاي ابوي الله يرحمه قال تفرج وتفرج ومات وما فرجت. ايش تفرج؟ انزل جوا، تفضل. انزل، ضايج، روح طالعه. عوفه عوفه عوفه، خليه. كلش خليه. متكئب. شنو انت؟ ماخذ؟ شنو ما ايش ماخذ انا؟ هالقابات؟ بالع يعني. أنا. بالع ابو العنبه. إيه. من اضوج اخذ انا؟ من اضوج انا. وشنو هي هاي؟ ها؟ ابني كبسة. هاي حبوب مال ضوجه هاي. حبوب مال ضوجه؟ اي، مال ضوجه هاي. يعني هسه اذا اروح انا مثلا للصيدليه إيه. واقول له انطيني حبوب مال ضوجه. يطول ابو الصيدلية. إيه. يريد حبوب مال ضوجه. غمزه وياها. اي، وياها غمزه. واذا ما غمزت له؟ لا، ما يعطيك مال حبوب مال ضوجه. ما يعطيني. بس اكو فرع ثاني. ايه. على صباغي الاحذية. صباغي الاحذية؟ إيه، هاي صيدلية جديدة. ايه. اسمها احسن ما تفتح اقعد على الرصيف. على الرصيف. إيه. يعني اقول له انطيني حبايه مال ضوجه. مال ضوجه. وياها غمزه. استاذ هاشم، خلينا نسمع هسه، ما لنا علاقة بهالموضوع. مو مشكلة ابني، انت ايش راح تسمعنا؟ اي شو أسمعك. اوليات عندنا؟ ايش راح تسمعنا؟ ايش راح تسمعنا هسه ابني؟ نسمع. سمعك موال للفنانه غزلان. غزلان، تحياتنا للفنانه غزلان. يعني غزلان هي عرب عندها حلوة. إيه. كانت غزال واحد هي. بعدين صارت غزلان، يعني هي من غنت ويا الراحل سعد الحلي. نعم، نسمع. غنت بالغابه. سمعت؟ اوصيك بي لو متت بين الضلوع تفني. امه. ما اريد غيرك بالغسل انت تغسلني وتحبني وتنيمني. كافي بابا كافي. وليدي، انت جيتنا كآبه وعلى القابات وماخذ وتبلع ولابس اسود وحزين وقعدت كلها. فد اغنية شوية يعني فرح. إيه، هو هذا الموت. اغنية سريعه، اغنية. هذا الموت. سهل. الموت صار بالجملة، الصبح يسلم عليك، العصر ماكو. هسه انا هاي اليوم مو يمك. إيه؟ باكر يم بيت عمي. وشنو البشر؟ البشر ترى بس لسان وعيون وخشم، شنو البشر؟ ها، ايش بقى؟ ايوه. ايش بقى؟ اي، هو هذا البشر. هسه فين كان المستفاد؟ ايه. كان المستفاد. إيه، منو المستفاد؟ والله. الدفانه. عندي صديقه دفان، اموره كلش عدله، قاطر باط وموبايل ارقى نوعية ما يتحاكى، وسيارته ارقى نوعية. تقول له عنده ميت، يقول لك هسه ايه، فد لحظة، رافع خشمه، ايه ايه. هسه نريد تسمعنا فد شيء ايقاع. سمعنا غير شيء يعني. ايقاع يعني حتى نعرف صوتك. شوية نريد نعرف العرب. شيء. العرب مال صوت. مطرب، اريد مطرب، مو مال مطربه يعني. شيء سريع حلو. اسمعك الفنان صلاح البحر. صلاح البحر، اذا تحياتنا الى الى صلاح البحر. صلاح لان البحر. اي واحد قدم صلاح البحر ما نجح به. سمعنا. اسمعك الفنان ما يخالف، خلينا حاتم نقدم العراقي. خلينا نقدم okay، تحية حاتم. لصلاح البحر ونقول له تحية خاصة لك، فنان مبدع وطويل ومطول شعرك ان شاء الله وطويل مطور رقبته. الامل. هو مطور رقبته ترى. ها. موديل هسه مو بس شعر، يطولون رقبة. الرقبة. يلا نرجع. ما ادري، ما ادري اموت بصبح. اموت. او ما ادري اموت بليل، او ما ادري اموت بشتاء، وما ادري اموت بصيف. الروح الروح. يابا، غير الموت ابني. الروح طيف بجسد. إيه، هو شنو الموال؟ شو يقصد هذا؟ الشخص. يقول ما ادري اموت بالصبح، ما يدري يموت بليل. يا اخو، هاي طبيعي. يعني يطلع الصبح ما يرجع. ليش؟ ليش؟ عنده خفارة. اي، هو هذا شنو هو الموت؟ شنو خفارة؟ اي، هو هذا الموت شنو؟ ابني. خلي سمعنا احنا فد شيء سمعنا صراحة. شغلات حزاين. سمعنا شيء. شيء شغلات خفيفة. بايقاع، اريد بايقاع. حتى شيء حركة، حركة. خلينا نسمع صوتك، نشوف لاعب لنا صوتك. حرمنا من الضحك. قوم هنا، خلينا نسمع. ما لنا علاقة. تفضل. انت تختبر حتى اعرف صوتك وامكانياته. خلي احزانك بعدين. اسولف ابني. لك نكتة. يلا سولف ويا لنا. الضحك. ما يخالف، خلي شوية. صعوبة قامت تطلع الضحكة. اقول لك. اسمعك هاي النكتة. احكي لنا نكتة، يلا. هاي اكو واحد حيل بخيل. زين. كل الجلف بخيل. زين. ابوه مات، هو دار المغسل. اموت. اي، موتي. هو دار المغسل يغسله. ايه. قال له ابو المغسل ايش قد تامرني؟ قال له ايش قد؟ 10,000. قال له ادري ايش غاسل لي راسه تريله. يلا انت بما انه احنا إيقاع، ضحكناك شوية. صعوبة ايقاع، خلي يسمعنا الايقاع السريع عنداني. إيه، انت بس هو بالاختبار إحنا، بالتجربة أستاذ، قبل التصوير سمعنا فد شيء أستاذ حلو. عدنان. الايقاع مالته هو نزلت. لو ماكل شوية تفضل طرشانه انزل، تفضل. كان شوية تفضل صار. انزل. كلش متكئب. بس الايقاع يلا سمعنا. الايقاع. يعني شو تردون؟ وين قاعد؟ اي ايقاع. ما ضايج، متكئب كلش، ضايج بروحي. انت هم تعوف هاي. نفسيتي تعبت. اي خلي شيء. ولا ذني عيف الضوجة. احكي. ولو شنو تريد؟ شيء سريع شلون؟ إيه، يعني؟ سريع. الاغنية ايقاع سريع. يعني بيرقص حتى إيه، اقدر إيه، إيه. لانه الدرجات تختلف. اي بيرقص، إيه. درجات الحرارة شوية تختلف عندي. يلا. ايه بيرقص. يعني إيه. بيرقص؟ إيه. رقص، مو شرط ترقص. إيه، أنت. لا، بيرقص. رقصنا، خلي بس- يعني ايقاع سريع تقصد؟ إيه. الموت هين والبلاوي ورا الموت، الموت هين وال استريح استريح استريح. استريح. هاي ايقاع سريع. استاذ هاشم يريد يموت هذا الولد. استريح. يموت، يريد يموت عليه. إيه. الزم الزم، تقضي اجي وياك؟ لا. هاي شنو؟ شنو هاي؟ ها؟ شنو؟ شنو هاي؟ انت تريد تموت يظهر. انا اذا اموت غير السودن. السودان؟ إيه.